مرحبا بكم من جديد. نستقبل ضيف رونديفو نوف الليله احمد نجيب شابي رئيس الحركه الديمقراطيه والقيادي في ائتلاف قادرون. مساء الخير، اهلا وسهلا بك. اكيد باش نبداو نحكيو على برشا مواضيع، النقاش ماهوش ينحصر في نقطه برك. تعرف الجدل اللي قايم اليوم على الساحه السياسيه متعدد الزوايا ومتعدد النقاط. باش نرجعوا اول باول على مواقفك من كل مصاير اليوم على ساحتنا السياسيه التونسيه، لكن قبل ذلك تقرير لرانيا محرزي. أكد رئيس الحركة الديمقراطية أحمد نجيب الشابي اليوم أنه ليس معنيا بالانتخابات التشريعية، وأشار الشابي لأن الأداء السياسي للحكومات المثالية أنجت وضعية صعبة تراجعت فيها كل المؤشرات. في المقابل أكد الشابي أنه يمتلك المؤهلات اللازمة لقيادة البلاد وتولي منصب رئيس الجمهورية، لكن مازال عليه التفكير في ترشحه من عدمه نظرا لأهمية المسألة. وشدد الشابي على أنه حزبه يمتلك البديل السياسي للمرحلة القادمة، بديل يرتكز على البحث العلمي وثورة في النظام التعليمي وانتهاج الاقتصاد التنافسي، داعي في ذلك كل التونسيين الانتخاب الأكفأ والأصح لمصلحة تونس. عندي مشروع بديل ويتلخص في 3 كلمات بسيطة: تونس الآن خارج العالم في مستوى العلم والمعرفة، ومدام قاعدة هكاكا ما عندها حتى مستقبل، وبالتالي ثورة في التعليم والتكوين والبحث العلمي بدونها هي مش مستقبل. وبخصوص الفترة الحالية اللي تمر بها تونس، قال الشابي أنه الوضع السياسي عبارة على فوضى خطيرة، ووصف القانون الانتخابي الجديد بقانون على المقاس، واتهم نواب المجلس بالتخاذل والتواطؤ من أجل إطالة الفجوة القانونية المتعلقة بالمحكمة الدستورية. وحسب الشابي فإنه تعطل إرساء المحكمة الدستورية يعود أساسا نواب الشعب اللي حسب تقديره يريدون أن يكون أعضاء المحكمة الدستورية يحملوا ولاء سياسي للنواب، بينما ينص الدستور على استقلالية وحياد الأعضاء. وجه الشابي دعوة المجلس نواب الشعب ضرورة الإسراع بمبادرة ترسي المحكمة الدستورية في أقرب وقت من أجل إصلاح الوضع الحالي وضمان نجاح الانتقال الديمقراطي. وقال أنه الاستحقاق القادم لن يكون حقيقيا دون محكمة دستورية. المحكمة الدستورية حقها تشكلت عام واحد بعد الانتخابات، لكن وقع تهاون من السلطة السياسية ومن السلطة التشريعية مجلس النواب. الثغرة ما زالت ماثلة. الحل الوحيد ولكنه صعيب برشا هو أن تتشكل في وقت قصير، وهذه متعلقة على إرادة النواب. لكن مع كل أسف جل النواب، باش ما نقولش الكل، مصالحهم الحزبية تتقدم على المصلحة العامة. نجيب الشابي أكد أن الهدف من مبادرة قادرون اللي ضم عدد من الأحزاب السياسية من بينها الحركة الديمقراطية بالإضافة لعدد من جمعيات المجتمع المدني والمستقلين كان خلق توازن سياسي وقوة سياسية تعيد الثقة للتونسيين، كما تعمل على تجميع القوى المتشتتة، لأن الأحزاب السياسية غير قادرة على تحقيق تغيير بصفة مفردة حسب تعبيره. أحمد نجيب شابي، قبل ما نخوضوا في آخر أخبار ائتلاف قادرون الحركة الديمقراطية ومسألة ترشحك للرئاسية، نرجع شوية الجدل القائم حول عدم ختم رئيس الجمهورية للقانون الانتخابي. أنت كنت أول الداعين إلى إجراء استفتاء، لكن تشوف اليوم الوضعية اللي وصلنا لها التأويلات. لم يختم الرئيس هذا القانون في الأجال الدستورية. هل تعتبر أنه رئيس الجمهورية خرق الدستور؟ وشنو رأيك أنتر في الآراء اللي قاعدة توا الآراء الدستورية، خاصة رجالات أساتذة القانون الدستوري اللي يدعون إلى نشر القانون في الرائد الرسمي حتى دون ختم وإمضاء رئيس الجمهورية؟ أنا في رأيي دخلنا لمرحلة خطيرة من الأزمة، يتمثل بأننا خرجنا على الشرعية الدستورية. الشرعية الدستورية هي عبارة على كالخيط اللي يجمع حبات السبحة. إذا كانت تقطع الخيط تتناثر الحبات وما عاد شيء يجمع بيناتها. القوانين هي نواميس يقبلوا بها الناس باش يعيشوا وفقا لأحكام. يقولوا قانون الطرقات، ما يجيش واحد يقول لا أنا ما يظهرليش باش نمشي على اليمين نمشي على اليسار إلى آخره. البلاد تدخل بعضها. وبالتالي شو اللي صار؟ اللي صار مجلس النواب صادق على قانون على المقاس بالفعل ومنافي للمبادئ الدستورية، لكن صادق عليه بأغلبية كبيرة. مشى 51 عضو في البرلمان طعنوا في دستوريته. الهيئة الوقتية لمراقبة دستورية القوانين قالت لا، راو موافق للدستور. عدد من الشخصيات منهم أنا شخصيا توجهنا لرئيس الجمهورية بنداء أنه يمارس سلطاته في عرض هذا القانون على الاستفتاء الشعبي. علاش؟ خاطر
رئيس الجمهورية الدستور أعطاه جزء إمكانيات إلى القانون ما يعجبوش، إما يرجعوا للبرلمان في قراءة ثانية وإلا يستفتي عليه الشعب إذا كان القانون يمس بالحرية. رئيس الجمهورية فوت الآجال. علاش رجحتوا عرضه على الاستفتاء اللي نجم يكون عملية معقدة ومركبة مقارنة بأنه يرجعوا لمجلس النواب؟ لأن المسألة هي في الثقة في مجلس النواب. إذا كان أنت طعنت في شرعية أو في دستورية القانون اللي خرجوا من مجلس النواب، الدستور إما يعطيك فرصة باش تعاود ترجع له، ولكن إذا كان أنت ماكش مرتاح له، نتكلم على رئيس الجمهورية، عنده الحق باش يستفتي الشعب. أنا سؤالي علاش أنتم مشيتوا مباشرة دعيتوا رئيس الدولة إلى أنه يعرضوا على الاستفتاء؟ ما هي القيمة المضافة في عرضه على الاستفتاء؟ القيمة المضافة أن السلطة العليا والسلطة الأصلية ما هيش البرلمان كما يقولوا بعض الإخوان، السلطة الأصلية هي الشعب، والبرلمان منوب من طرف الشعب في إطار الدستور. وقت ولا خلاف على مدى احترام المشرع للدستور نعود إلى الشعب. فالنداء اللي صدر عن الشخصيات بعرض القانون نتاع الانتخابات الحالي على الاستفتاء الشعبي هو ملجأ يخول الدستور لرئيس الجمهورية. مع كل أسف رئيس الجمهورية فوت الآجال على روحه، توا ما عادش ينجم لا يرجعوا للبرلمان ولا يستفتي عليه الشعب. كان عنده حل وحيد وفي أجل 4 أيام أن يمضي يختم القانون ويأذن بنشره. قال لك لا، ما ننظرش ما نمضيهش وما نأذنش بنشره. ليش؟ قال القانون ما يعجبنيش. هي انت هاك ما حبيتش ترجعوا البرلمان ولا تهزوا للشعب. شكونك انت باش تخالف احكام الدستور؟ الدستور يوجب عليك انت تحمل المسؤوليه الباجي قايد السبسي في الازمه الحاليه، تحمل المسؤوليه له في المرحله الحاليه. هو المسؤول في المرحله الحاليه، هو المسؤول الاوحد. قبل المرحله الحاليه خليني في تحميل المسؤوليه اذا تسمح لي. ثم ما وتتش الفرصه باش السؤال هذا نوجهه لك رغم يعني كثره المناسبات اللي تقابلنا فيها. سي الازهر العكرمي في واحد من تصريحاته الشهيره قدم روايته للاحداث بعد 14 جانفي. قال اللي سي احمد نجيب الشابي وسي كمال الطيف كانوا هما وراء تعيين الباجي قايد السبسي كوزير اول، وانك انتم الاثنين انتم سي كمال الطيف اللي مشيتوا لفؤاد المبزع رئيس الجمهوريه انذاك وصلحتوا العلاقه بينه وبين الباجي قايد السبسي. اولا هل تؤكد ما رواه الازهر العكرمي؟ وان اكدت لي هذه الروايه ما تحسش ان انت مسؤول ولو جزئيا على الشخص اللي انت زكيته باش يحكم تونس بعد الثوره انه اليوم تتهموا بخرق الدستور؟ خلينا الموضوع اللي يهم التوانسه وجينا للمواضيع القديمه. انا ناكد مواضيع قديمه عدينا منها. سام بن سدرين رجعت لنا العام 55 وما ريتش حد تضايق منها. طيب انت كي رجعنا لهذه معناها 8 سنين للتالي ولات موضوع قديم. انت تتكلم فيها ماكش تتكلم في سام بن سدرين. شوف سيدي، قدام الملأ هذه الروايه لم أعيشها وهي بالنسبة لي محض خيال. الباجي ما كذبتوش الباجي قايد مش دوري أنه كل واحد يتكلم نجاوب عليه ولا نكذب ولا نصدق. خليني نقول الباجي قايد السبسي كنت نعرفه من قبل الثورة وكان شخصية تعجبني، وكتابه اللي خرجوا ليلة الثورة شخصيا هديت منه 7 نسخ لأعز أصدقائي. فالعلاقة كانت طيبة وعلاقة ثقة. ونهار اللي تعين سي الباجي قايد السبسي نهار الأحد فالعشية عمل لي تليفون وقال لي حبيت تكون أول واحد يعلم بأني قبلت هذه المهمة. أني كنت لعبت دور مع سي كمال الطيف أو غير سي كمال الطيف لترتيب العلاقة بين سي المبزع وسي الباجي، فهذا ليس له أي أساس من الصحة. وبالتالي نرجع لليوم. أنا خدمت معاه سي الباجي في المرحلة الأولى، أيدت حكومته وفي نفس الوقت عملت معاه الاتحاد من أجل تونس. نهار اللي شفت بأن الخطة غامضة والأهداف غامضة انسحبت من الاتحاد
من أجل تونس أمام الملأ. توا أنا مانيش هوني باش نبرر علاقتي مع الباجي قايد اليوم سبتي. هو يتحمل المسؤولية ولا كما البعض اللي يقولوا يعني رئيس الدولة محتجز ولا ندري ماذا يدور لا. في قصر قرطاج والعائلة هي اللي تحكم. شوف توا التأثيرات والمؤثرات يلزم واحد يكون عايش من داخل باش يعرفها، هذه تصورات. أنا اللي يهمني هذا الرجل عنده تكليف من الشعب، والتكليف هذا هو حماية الدستور. السيد هذا اليوم خرق الدستور. ثم شكون يدعو للاستقالة نظرا لعملية خرق الدستور؟ شنو رايك أحمد نجيب الشابي؟ وقت اللي أنت تعطل صدور القوانين خلافا لأحكام الدستور، الدستور اللي يعطيك وحدك مسؤولية ختمها ونشرها، تقول أنا وأعطاك إمكانيات باش تطعن فيها، ما تطعنش فيها وتقول أنا ما نخرجهاش. هذه قراءتك سي نجيب. ثم شكون يعتبر أنه باجي قايد السبسي دخل التاريخ بهذا الموقف لأنه منع الإقصاء. الشخص هذاك ناقشني أنا من المؤسسين نتاع هذا الدستور، وقريته عدة مرات بمناسبة هذه الأزمة. في الحقيقة الموقف اللي خداه سي الباجي يجعله مسائل من أجل الخرق الفادح لأحكام الدستور. أنت تشارتر الناس، أنت مع الناس اللي طالب باستقالة رئيس الجمهورية نظرا لخرق الدستور، شنو الحل في نظرك اليوم؟ هذه المشكلة. أنا ما نطالبش باستقالته لأن معناها صيحة في الصحراء ما عندهاش حتى معنى. الحل الوضعية القائمة الحقيقة الحل عويص جدا، لأنه الآن المسؤولين على حماية الدستور وتنظيم الحياة العامة في إطار الدستور يتولوا خرقه، وفي المرحلة الأخيرة من العهدة متاعه. اليوم تونس مش دخلت في الحقبة الانتخابية. اليوم بداية القوائم تتقدم من البارح للهيئة العليا للانتخابات. في الحقيقة لا يوجد اليوم أدنى شرط لانتخابات نزيهة وشفافة. الدستور مداس، القوانين على المقاس، المال الفاسد والمشبوه والمجهول المصدر. نجيب فما تناقض في كلامك. اسمعني من ناحية تقول رئيس الدولة خرق الدستور وبعد تقول قوانين على المقاس. هو القانون هذا يتهم بأنه على المقاس وإقصائي. هو يتهم. أنا اتهمت القانون أنه على المقاس باعتباره على المقاس. هو رئيس الدولة ما عداش. سامحني، وطلبت من رئيس الجمهورية أن يعرضوا على الشعب. لا هو عمل قصة عربي، لا عرضوا على الشعب، ما حبش يتعب الشعب. العربي هذيك تسمى الدوس للدستور، تجعل رئيس الدولة مساءل أمام البرلمان وأمام المحكمة الدستورية، لكن هو يعرف بأن البرلمان غير قادر باش يسائله، ويعرف بأن المحكمة الدستورية مش موجودة، لكن تونس هي الضحية. قلت نكمل يعيشك، ما فما حتى شرط من شروط الانتخابات الحرة اليوم. الإعلام منقسم ومنحاز وفقد استقلاليته. المال اتهام الفاسد خطير هذا. لا هذه اتهام خطير. المال الناس الكل زاد ايضا فرق هذا اتهام خطير جدا. هو السيد الموقف. القوانين والدستور، يعني القوانين مخالفة للدستور والدستور مداس من الشخص اللي هو محمول على حمايته أي انتخابات، والشعب التونسي يعني توصف وضعية كارثية بالنسبة لك. شنو الحل؟ خلاص أجلوها الانتخابات. هو الحل، وحتى هذا الحل صعيب، هو أن النخب السياسية الوطنية ما فماش ظرف أكثر من هذا الظرف هذا يدعوها باش تلتقي حول مائدة مستديرة وتدرس الوضع وتخرج مع بعضها بمقترحات ترجع تونس للسكة. حركة النهضة لحظة بركة محمدي باش نرجع لك. حركة النهضة باش تتلم على مائدة واحدة. حركة النهضة وتحيا تونس دعت لاجتماع جوستومون الأحزاب للنظر وتدرس المسألة هذه. أنتم معاهم في المسألة هذه؟ تفاعلتوا؟ أنا ما عنديش علم اليوم هذا الظرف. لا دعاوه الأيامات اللي فاتت النهار في الويكاند تقريبا. سامحني ملاك، اللي أهم من هذا أني ما يهمنيش النهضة شنو دعات، يهمني سي أحمد نجيب الشابي مع شكون قعد. أنت توا تقول أنه النخب السياسية مدعوة إلى أن تجتمع على طاولة واحدة باش تاخذ موقف. هل جلوسك إلى نبيل القروي هو جزء من دعوتك إلى أن النخب السياسية تلتقي؟ شوف، أولا أنا إيش قلت كان جات الدنيا فيها خير، هذا اللي يقع، لكن حتى هذا اليوم مشكوك في إمكانية وقوعه. أن النخب تنسى روحها شوي وتحط ربي وبلادها بين عينيها.
فبالتالي هي تمني أكثر منه دعوة. أنا راو ما يضيرنيش وما يخجلنيش وما يقلقنيش أني في عهد بن علي كنت دافع عن الإسلاميين اللي أنا ما شطرش موقفهم، وما يضيرنيش وما يقلقنيش وما يخوفنيش أن ندافع على التساترة وقت اللي حبوا ينتقموا منهم في بداية الثورة. أنا سألتك على نبيل القروي، وأنا ما يضيرنيش وما يقلقنيش أنه يستفاد نبيل القروي من دفاعي على الحق. نبيل القروي أنا ما أيدتوش سياسيا، أنا وقفت ضد قانون جائر استهدفه هو شخصيا، لكن في الحقيقة القوانين الجائرة إن استهدفت شخص فهي كالنار. اللقاء كان لقاء ثنائي. لا شو كان فحواه إذا ما كانش اجتماع سري؟ شوف، أنا كرجل سياسي ألتقي الفاعلين السياسيين الكل، ونبيل القروي طلب مني لقاء مرتين والتقيته واستمعت إليه، وصار لقاء عمومي حضرته الصحافة وخرج في الإعلام هو حول القانون، وشاركت فيه شخصيات مستقلة وممثلي أحزاب. كان موجود حزب أفاق، كان البديل، كان تعيش تونس إلى آخره، حول نقطة وهو طلب من رئيس الجمهورية باش يعرض القانون على الاستفتاء الشعبي. فإن أردت أن تستنتج أكثر من ذلك، لا أنا أسأل لا أستنتج. أنا شخصيا معروف بأني شفاف. هذا بالنسبة لنبيل القروي. عندي رغبة أو علاقة أو كذا ما نخشاش، أنا عندي اختيارات ديما نحط مصلحة تونس ونقد. لو وجهت إليك أو تلقيت دعوة مباشرة من حركة النهضة من حركة تحيا تونس للاجتماع العاجل اللي دعوا له للخروج بموقف موحد حول مسألة عدم ختم القانون الانتخابي، يقبلها أحمد نجيب الشابي يقعد معهم فرطاولة؟ علاش ما تاخذش فكرتي؟ علاش تحب دخلني في لا سألتك سؤال وأنت حر في الجواب. أنا نقول ترفض أم تقبل؟ أنا نقول اليوم لو كان الدنيا فيها خير الناس تنسى الحزازات بيناتها وتلتقي حول مائدة مستديرة لطرح خطورة الوضع اللي ربما باش ينجم على حالة مجهولة. هالانتخابات شو الموقف اللي تدعو له؟ أنت رجل السياسة مش فقط التمنيات لو كان الدنيا فيها خير، أنت رجل السياسة. أنا يهمني نعرف موقفك أنت. الناس هذم اللي تدعوهم للجلوس ما هو الموقف الضروري اللي تراه فيه مصلحة تونس لتجاوز ما تسميه خرق رئيس الدولة للدستور؟ أنا أرى أن المسألة هي تتجاوز هذا، هذه من جملة الأشياء اللي يلزم التداول فيها، لكن المسألة مش باش نحشروا نفسنا في موقف لرئيس الجمهورية. المشكلة هو أننا نرى أن هذه الانتخابات عندها شروط الدنيا أنها تفرز حاجة يرضى عليها الشعب التونسي وإلا لا. إذا لا، شنية الإجراءات اللي يلزم يتوافقوا عليها النخب السياسية من أجل تأمين شفافية الانتخابات وعدالتها، أن تكون فيها تكافؤ الفرص وأن تكون شفافة وأن تكون اختيار راهو تشكك في ظروف اللي باش تنظم فيها الانتخابات. ثم ليزي ثم الهيكا هما مسؤولين، كل واحد في اختصاصه، السلطة التنفيذية في اختصاصها، كل مسؤول على توفير ظروف تنظيم الانتخابات. واللي يزيد تقول عندي بلان A وبلان B، والرقيب رغم الصعوبات يتوفر المناخ النزيه. هو المواطن، سيادتك وسيادتك والعبد لله وسائر المواطنين التوانسه. أنا أرى بأن البلاد مش ماشية في الطريق السوي، وأنبه التوانسة بأن هذه الانتخابات قد لا يقبل الجميع بنتائجها، وشرط من شروط نجاح الانتخابات أن الناس كل تقبل نتائجها. ماناش باش نعرفوا تركيبة المجلس إذا كان نشوفوا يما باش تمشي كلها في يد واحدة، يظهر صبر الآراء يعطي أغلبية واسعة لنبيل القروي، أو أنها ستكون شتات من الصعب جدا أن تبرز منه أغلبية تحكم. فبالتالي أنا أقول قبل فوات الأوان، ولو أننا متأخرين كثيرا اليوم، النخب السياسية والاجتماعية متاع المجتمع المدني ومطالبين أنهم يدارسوا هذا الوضع عاجلا ويخرجوا بإجراءات تأمن الحاجة الوحيدة اللي حققناها وهي الحرية، وهي
الحياة الدستورية، لأن ضحينا من أجل كل شيء. آخر نقطة في المسألة هذه قبل ما نمر القادرون، أحمد نجيب الشابي، هناك آراء دستورية تدعو إلى نشر هذا القانون في الرائد الرسمي دون ختم رئيس الجمهورية. شنو رأيك في المسألة أنا رأيي هذه نتيجة متاع خروجنا على الدستور، ولا كل واحد يحك راسه ويطلع بطلع. ايش يقول الدستور؟ رئيس الجمهورية وحده مخول لختم القوانين ونشرها، وما عندوش حق باش يرفض. يجي واحد يقول ما دام رفض ما لا انا نعمل، بنا حق باش تعمل الختم الدستوري، بنا حق شكون باش يختم؟ رئيس الجمهورية فقط في الدستور هو اللي يختم. فتجي تختم انت، مش ما قالش هو، لا قال لا ما قالش، لا قال لا، وهو مش لازم ينطق. فعليا قال لا، ما يعمل زي راسه ويعمل اللي يحب، قاعد يعمل في اللي يحب. وهذه اكبر خطأ. وين يقظة المجتمع اللي تحكي عليه؟ هذا هو اللي انا نطالب به في وجه هذا الدوس الخطير للدستور، والذي يندرج ضمن مناخ انتخابي سيء. ما الذي يجب فعله سي احمد نجيب؟ نعم، شنو هو اللي يلزم يتعمل لمواجهة هذا الدوس الدستوري؟ شخصيا أرى أن اتفاق في وسط النخب التونسية الوطنية، راو والله الجيل هذا مخجل، لأنه أي إنسان، أنت سيادتك نعرفك قراء، أي صفحة من صفحات تونس تلقي عليها النظر تلقى الأسماء التي تمثل القيم والوطنية في كل فترة من فترات حياتنا. إلا الآن هو النهم السياسي والجري وراء المصالح الشخصية والمصالح الحزبية. رغم ذلك لا أيأس، وأقول أنه على النخب السياسية أن تنسى الحزازات متاعها وأن تجتمع حول مائدة مستديرة لتدارس الأوضاع الخطيرة اللي قاعدة تعيش فيها تونس، وتبين على وطنيتها باقتراح خريطة طريق تبعدنا على الانحراف. نمشيو لائتلاف قادرون. شنو هو اللي صاير اليوم في ائتلاف قادرون وين موقعه داخل الاتحاد الديمقراطي الاجتماعي؟ سمعنا شويه لخبطه، شويه سمعنا اللي انسحبتوا من الاتحاد الديمقراطي الاجتماعي، ومن بعد كلام من هنا ومن هناك حول خلافات داخليه داخل الائتلاف نفسه. شنو تقول لنا احمد نجيب الشابي في هذا؟ شكرا. انت قدمتني كرئيس الحزب الديمقراطي وهذا صحيح. كمسؤول في قادرون لا، مانيش مسؤول في قادرون، أنا أحد مؤسسي قادرون، وقادرون تمر بأزمة. أنا الكلام الخشبي طبيعة الأزمة هذه، طبيعة الأزمة بسيطة. قادرون أرادت أن تكون الحاضنة لقوة التغيير، أن تجمع على أساس برنامج للتغيير كل الديمقراطيين الوسطيين متحزبين أو غير متحزبين. فشلت في ذلك. لماذا؟ لأن الأحزاب لم تستجب، ولأن المستقلين العديد منهم عملوا مبادرات شبيهة، وبالتالي أن تكون هي الحاضنة ما كتبش. فانتقلت البلان بي، أنه مادام ما وصلناش خلينا مع بقية المكونات متاع المجتمع الديمقراطي سواء مبادرات مواطنية أو أحزاب، ننظم انتخابات تمهيدية في الجهات لتصعيد المرشحين الديمقراطيين، لأنه نعتبر أن الإسقاطات والمحاصصات الحزبية لا تؤتي نتيجة. ففي الحقيقة حول هذا الموضوع دب خلاف. فما شكون يرى أنه في اليوديس تتحقق هذه الشروط، وفما استشارات ممكن تقع ويقع تصعيد النواب خارج المحاصصات الحزبية، وفما داخل قادرون اللي اعتبر بأن هذا غير متوفر. شكون اللي ضد الخيار هذا؟ لا، مش من دوري باش نعطي الأسماء، أنتم تنجموا تتجهوا لهم، معروفين للمسؤولين تتجهوا. فبالتالي قادرون الآن في خضم العملية الانتخابية، فيها اللي هو مشارك في الاتحاد الديمقراطي الاجتماعي، وفيها اللي هو يعمل في قائماته المستقلة كقادرون. مسألة الانتخابات والترشح للانتخابات الرئاسية، هل سيترشح أحمد نجيب الشابي للرئاسية؟ ومن ثم أيضا نحكي حتى على التشريعية. شكرا. شوف، هو من خلال الكلام اللي كنت نقول فيه، إذا كان إنسان ينساه ويرمي روحه في البيسين، يعني ما عندوش انسجام في مخه. أنا أعتبر بأن إلى حد الساعة شروط انتخابات حرة ونزيهة غير متوفرة. لم أقرر عدم الترشح لأنه مازالت ردح قليل من الزمن هو اللي خلاله باش ناخذ قرار.
مرة أخرى شفتكم في التقديم أنه نجيب شابي يشعر نفسه قادر على قيادة الدولة كأنها دعوة. ما فماش مرشح لرئاسة الجمهورية ما يقراش في نفسه المقدرة. ما جاي تعمل أنت إذا كان باش تترشح وماكش قاري في نفسك المقدرة الوجه جاي؟ المشكلة مش أنه الإنسان يقرأ في نفسه المقدرة، المشكل هو أن الناس تعتبره قادر وتعطيه ثقته. فبالتالي خلينا في وضوح، الانتخابات الرئاسية الترشحات لها في سبتمبر، والانتخابات ستدور في نوفمبر. الوقت يزرب، ما عادش وقت، ولكن مازال ردح من الزمن باش الإنسان يتأمل ويأخذ القرار اللي مش يصلح به شخصيا، وإنما اللي يتماشى مع ما يعتبره هو مصلحة وطنية. اسمح لي نحب نرجع مرة أخرى، الموقف كررته يعني علنا وضمنيا، وأنا يظهر لي الحقيقة من باب الرجم بالغيب. تقول أنه شروط تنظيم انتخابات حرة ونزيهة وشفافة غير متوفرة. الكلام هذا انطباعي. من المسؤول عن تنظيم الانتخابات؟ وفما تقسيم مهام، كل واحد شو دوره. الإعلام شكون مسؤول على مراقبة أدائه؟ ثم هيكل مجعول ويخلصوا للمهمة هذه. الهيئة العليا المستقلة للانتخابات تقول أنا جاهزة لتنظيم الانتخابات. فما أجهزة الرقابة اللي موجودة، فما الجيش اللي يأمن حماية مراكز الاقتراع، فما وزارة الداخلية. البلاد بكلها طيلة 8 سنوات في كل موعد انتخابي بينت رغم الظروف اللي مرينا بها أنه ديما تكون جاهزة لتنظيم الانتخابات. الحقيقة لافت للانتباه إصرارك على أنك تعمل تشخيص. أنت شخصية تاريخية، عندك قيمتك الاعتبارية عند التوانسة، ربما لا تتجسد في المواعيد الانتخابية، ولكن الناس معناها تعطيك الأذن تسمعك. كي تطلع اليوم في التلفزة تقول لهم ما فماش شروط الانتخابات النزيهة، إلى أي معطيات استندت سي نجيب؟ شوف سيدي، أولا أنا لم أستهدف ليزي ولم أذكرها أصلا، وما نحط لا نزاهتها ولا كفاءتها في الميزان، لكنها عندها دور تقني ومسؤولية سياسية. بقى الرقابة المتبادلة هو قانون الديمقراطية، بالأمريكي يعيطوا له تشيك اند بالانسز. لو كان مش فما رقابة من الكونغرس على الرئيس ومن القضاء على السلطة التنفيذية إلى آخره ما يقعش التوازن. ولو كان ما فماش إعلام حر للرقابة، ولو كان ما فماش قضاء مستقل باش يطبق القانون، البلاد ما هيش تفويض على بياض. فوض لك وعيني عليك أنه يلزمك توفر الشروط الضرورية باش العملية اللي أنت مكلف بها تتم. أنا أقول لك ما فماش معصومة على الخطأ. أنا صار لي خصومة في عام 2011 مع ليزي متاع سي كمال الجندوبي، ومشيت للمحكمة الإدارية. والمحكمة الإدارية أنا تو ما عادش في الجمهوري، أما بلغني أنه حكم نهائي من محكمة التعقيب أنصف الجمهوري ضد لهيئة الانتخابات على أساس أنها هي تجاوزت صلاحياتها وقامت بأعمال اللي هي غير قانونية. وهذا مش عيب، الله وحده معصوم عن الخطأ. وبالتالي أنا لا نشكك في حتى مؤسسة من المؤسسات. عندي عيوب، أقول بأن القضاء ما هوش قائم بدوره في تونس، وأنه ليس ملاك. شروط تنظيم الانتخابات غير متوفرة. احنا ماشيين المغامرة مجهولة. علاش مجهولة؟ شيء المعطيات اللي عندك؟ مجهولة لكل الأسباب اللي قلتها لك. القوانين الآن أولا معمولة على المقاس، ثانيا المقاس هذا قانون ما تعداش. لا هو تعدى، المصيبة أنه تعدى، وإنما هو غير نافذ. وعليش غير نافذ؟ لإرادة السلطان مش لإرادة القانون أو الدستور، لأن السيد اللي الدستور أعطاه المسؤولية بتاع نشر القوانين في ظرف 4 أيام قال لك لا ما ننشرهاش واعمل لي اللي تحب. المشكلة في السلطان، المشكلة مش في الوضع العام في البلاد. لا يعيشك، ما تلزنيش باش نعاود نقول لك المال الفاسد. محكمة دائرة المحاسبات تكلمت على 68 مليار صرفتهم حركة النهضة في الانتخابات البلدية وهي مجهولة المصدر. عديد من العقود اللي وقعت بين أطراف سياسية، ما نحبش ندخل في بوليميك، ومؤسسات أجنبية بملايين الدولارات مجهولة المصدر.
التمويل نتاع نشاط الأحزاب غير معروف وغير شفاف، الإعلام غير محايد بالجد، معناها ما نحبش نقول بالمطلق. فبالتالي قل لي شنو اللي يبقى؟ القوى السياسية مشتتة متناثرة. البرلمان هو بيده مش كرئيس الجمهورية، البرلمان تخلى على واجبه الدستوري. ايش يلزمه الدستور؟ بأنه يشكل هيئة محكمة دستورية في أجل عام. احنا اليوم عندنا 5 سنوات والمجلس مجلس نواب الشعب ما هواش حاب وما هواش ناوي باش يعمل لنا محكمة دستورية. هذه باش تحفظها له التاريخ ولكن بشكل سلبي. فبالتالي وضعنا ليس على أحسن ما يرام، مش وضع عادي فليتنافس المتنافسون وليوصل هذا كلمة يمثلنا الكل. شكرا لك. كنا في هذه الحالة قبل، هو كل شيء نسبي، لكن نسبيا كنا في هذه الحالة. اليوم مع كل أسف تغيرت الأمور. شكرا لك أحمد نجيب الشابي رئيس الحركة الديمقراطية على حضورك معنا. بعد شوية نواصلوا النقاش ونستقبلوا كل من غازي الشواشي القيادي في التيار الديمقراطي ومنظر الحاج علي النشط السياسي والنائب بمجلس نواب الشعب.